السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال في احسن الظروف. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي قصة جديدة كيف ما وعدتكم. قبل ما نبداو كنتمنى منكم تهبطوا لتحت تضغطوا على لايك تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. على بركة الله هيا نبدأ. كان يا كان الله موجود في كل مكان. كان الحبق والسوسان في حجر بن عدنان. كان في واحد البلاد بعيد ساكن واحد الراجل عجوز. كان فقير بزاف ولكن كانت عنده واحد البنت اسمها ليلى. كانت ذكيه وجميله، هي الحاجه الوحيده اللي كانت كتفرحو، كتشعرو بالطمانينه وتشعرو بالحياه. وكان كيبغيها بزاف بزاف. واحد النهار العجوز اسف على بنته، عيط لها قال لها اسمح لي يا بنتي على هاد العيشه اللي معيشك. انا كنت كنتمنى نعيشك في شي عيشه افضل وانتي تستاهلي اكثر من هاد الشيء. ولكن البنت جاوبته بواحد الرزانه، قالت له ماشي مشكله بابا، المهم هو احنا عايشين مع بعضياتنا وفرحانين الحمد لله والشكر لله. ولكن واخا هاد الايجابي اللي جاوبته بنته هو كان باقي مأسف، وقال لي كامل هو كيفكر على شي فكره انه يخرج بنته من هاد العيشه. ف في واحد جاتو الفكره ولا غدا مشى لعند الحاكم ديال واحد البلاد بعيده وطلب منه المال. والملك الحاكم تفاجأ على داك الاحترام والادب اللي هدر به داك العجوز. فقال شو هاد العجوز دابا هو التياب ديالو مزاقه وكيبان عليه الفقر، وشو هاد الاسلوب اللي عنده الهضره وكيفاش كيهضر باداب، كيفاش كيهضر باحترام. فسقسه قال له شنو السر ديال انك كتهضر بهاد الطريقه هادي. فقال له انا بنتي علمتني انني نهضر دائما باحترام ودائما بادب مع من بغى يكون. المهم هو انني نكون مؤدب واحترم ونحترم كل شيء. فالملك قال له بنتك هي اللي علمتك؟ قال له بنتي ذكيه وجميله وهي اللي كتعلمني هذا الشيء كامل. الملك بغى يختبر الذكاء ديال هذه البنت. قال كيفاش هذه البنت فقيره وهاد ذكيه حتى لهاد الدرجه، فانا خصني نختبر خصني نختبر الذكاء ديالها وتحقق من الهضره ديال الاب ديالها. فاعطى العجوز واحد السله فيها البيض مسلوق وقال له قل بنتك تفقس لي هذا البيض ويخرج منه كتاكيت. فالعجوز حزن، قال هذا الشيء صعيب بزاف وخايف ان بنتي ما تنجحش. فداها داك السله عند بنته وحكى لها الحكايه. وقالت له بابا شوف انت ما تحزنش، بس الناس انا غنبقى كنفكر الليل كامل في شي حل لهاد اللغز اللي عطاني الحاكم، ولا غدا غنعطيك الجواب. فلا غدا الصباح بكري مشيت عنده بنته، قالت له قول خذ هذا الفول المسلوق وبدا كتزرعه، وميجي الملك قول بصوت مرتفع قول يا ربي هاد الفول ينبت دغيا ويكبر منه فول جديد. فالحاكم تفاجأ، قال كيفاش البيض مسلوق غينبت في الارض، الفول مسلوق غينبت في الارض وغيخرج منه فول جديد. ساعات العجوز جاوبه قال له بس يمكن الحاكم حيت انت كيف ما قلتي لنا البيض مسلوق نخرجوا منه كتاكيت، فهاد طبعا حتى هاد الفول المسلوق حتى هو غيخرج لنا فول جديد. فالحاكم استنتج بلي ان هاد الهضره ديال بنته وبغى يزيد يختبر الذكاء ديالها. وعيط للعجوز وعطاه له واحد الكأس ذهبي وقال له قل بنتك تخوي لي هذا البحر كامل من الماء اللي فيه بواسطه هذا الكأس فقط. فالبنت ديالو بدات كتفكر ليل كامل ولا غدا عاوتاني في الصباح مشات بنفسها للقصر. والملك انبهر طبعا بالجمال ديالها. قالت له كنتمنى منك تغلق المجاري والويدان اللي كتصب في البحر وباش انا نقدر نخوي هذا البحر بواسطه هذا الكاس. فالملك او الحاكم عفوا تفاجأ بهاد الهضره اللي قالت له، بغى يزيد يختبر الذكاء ديالو، بدا كيسقسيها شي اسئله. سقساها قال لها مثلا شنو هو الصوت البعيد اللي يمكن نسمعه. البنت جاوبته بواحد الرزانه، قالت له الصوت البعيد اللي يمكن نسمعه هو الصوت ديال الرعد وايضا الصوت الكاذب. فعاوتاني الحاكم تفاجأ بالاجابه ديالها اللي كانت صحيحه، ولا سقساها قال له شحال كتساوي اللحيه ديالي. قالت له 3 ايام ممطره من الصيف. والحاكم رجع تفاجأ ورجع اندهش بالاجابه ديالها.
وقال لا انا كيف ما وعدت باباك غنوفيه بالوعد ديالي وغنعطي له المال وغناخدك انتي كزوجه لي طبعا اذا وافقتي. فالبنت قالت له انا موافقه ولكن عندي شرط واحد، هو انني ملي تعصب مني وملي تغضب مني وتقول لي سير بحالك مثلا، ناخذ الحاجه الغاليه اللي عندي في هذا القصر معايا. فالحاكم وافق طبعا على الشرط ديالها، وقال وتزوج بها وعاشوا بخير وعلى خير وسعادة. ولكن واحد النهار بدات الحاكم كتغير الطباع ديالو، ولا قاسي ومبقاش رحيم وغضب وزايد هادشي كامل غضب على الملكه. وقال لا انا مليت منك كنتي كتحسبي راسك بلي انت ذكيه عليا وسيري بحالك ما بغيتش باقي نشوفك. فالملكه قالت له صافي كيف ما بغيتي، ولكن كنتمنى منك نتعشاو انا وياك هذا النهار. فخدت العصير ديالو وحطت فيه واحد المنوم باش الملك ينعس. ولا غدا في الصباح الملك فاق لقى في راسو في داك الكوخ اللي كانت عايشه فيه ليلى هي والاب ديالها، وتفاجأ وبدا تعصب عليها. قال لها كيفاش تجرأتي انك نتينا تاخدي الحاكم د هاد البلاد وتخطفيه، غتعاقبي على الوقاحه ديالك. وهي جاوبت قالت له ما تعصبش، انا درت داكشي اللي كان خصو يدار حيت نتينا عقلتي على الوعد اللي وعدتيني انك انا غناخذ الحاجه اللي الغاليه عليا في هذا القصر كامل، وانا خديتك نتينا حيت انت هو الغالي ديالي في هذا القصر. انا ما كتهمنيش الذهب والفلوس والمال، انا كتهمني نتينا. والملك قال تاسف على شنو دار الليله وقال له اسمح لي وصافي. وراها رجعوا لبعضياتهم وعاشوا سعداء. وانا حكايتي مشات مع الواد وانا بقيت مع الجواد. كنتمنى تكون عجبتكم الحكايه والقصه. الى اللقاء، سلامه.